السلام عليكم. موضوع الهجرة لكندا وصعوبة القدوم على كندا بشغلة اللي هي بيسموها الاكسبرس انتري او اللي هي هجرة الخبرات اصبحت شوي صعبة، خصوصا بموضوع العمر. فاذا انت عمرك اقل من 30 سنة فرصتك كتير كبيرة انك تطلع لك الهجرة لكندا او الاكسبرس انتري. شو في حلول تانية وطرق تانية عشان تقدر تيجي بعد ما يتجاوز عمرك 30 سنة على كندا؟ خليكم معي. الهجرة الطلابية واحدة من أفضل الهجرات اللي أنا دائما بنصح فيها الناس. إذا أنت صغير مثلا خلصت جامعة بدك تكمل دراسات عليا، هاي واحدة من أفضل الطرق اللي أنت تيجي فيها على كندا، إنك تكمل دراساتك العليا سواء كانت ماجستير، دكتوراه، أو إنك بدك تاخذ شهادة تانية على الأقل إنها تكون مدتها سنتين اللي هي دبلومة، وتكون معتمدة في كندا في المنطقة اللي أنت رايح عليها. ساعتها بعد ما توصل على كندا فيك انك بعد ما تخلص الدراسة تبعتك الدولة بتعطيك مدة سنة انك تحول وضعك من اقامة طلاب فيزا الطلاب اللي هي الستدي بيرميت وانك تشتغل لمدة سنة working permit. وبعد سنة من عملك في كندا بعد التخرج مسموح لك في قانون الهجرة انك انت تحول وتطلب اقامة دائمة اللي هي البيرمننت ريزيدنسي وتصير انت مهاجر لكندا. وطبعا بتقطع بعدين المده المطلوبه منك حسب الحكومه، ممكن تكون 3 سنوات، ممكن يتغير. المهم انه هلا في الوضع الحالي انك بتكمل مده 3 سنوات وبعدين بيطلع لك انك تاخذ الجنسيه الكنديه. فهجره الطلاب انا بعتبرها واحده من افضل انواع الهجره لكندا، لانك انت بتيجي انت وصغير وبتندعك هون، بتتعلم بجامعات منيحه، فهي واحده من محاسن هجره الطلاب. في حالة ان انت كنت حابب تيجي اكسبرس انتري ولكن عمرك تجاوز ال 30 سنة وصارت كتير صعبة عليك انك تجمع النقاط المطلوبة، فساعتها حلك الافضل انك تيجي كهجرة طلاب، انك تقدم انك بدك تكمل دراسات عليا سواء كانت ماجستير او بدك تعمل دبلومة تخصص جديد مدة 2 سنين وتحصل على شهادة رسمية. بعدين زي ما ذكرت لك بتحول اللي هي الستدي بيرميت تبعك بتحوله لوركينج بيرميت لمدة سنة، وبعدين بتدخل في نظام الهجرة اللي هو البي ار اللي هي البيرمننت ريزيدنس، وبعدين بتكمل للجنسية الكندية. المشكلة الوحيدة في هجرة الطلاب هي التكلفة الباهظة، لانه الدراسة في كندا مش رخيصة. فإذا أنت عندك القدرة المادية إنك أنت تيجي وتدرس في كندا تقدر تحصل تحصيل علمي ممتاز ومن جامعات ممتازة هون تعتبر معترفة عالميا، وساعتها بتقدر تاخذ الإقامة الدائمة وتحصل الجنسية الكندية. هذا في حالة إذا أنت عندك القدرة المادية. وطبعا لازم تقدم الأوراق اللي بتثبت قدرتك المادية لما تروح تعمل المقابلة في السفارة الكندية في البلد اللي أنت موجود منها. فكل اللي بيحكي لك إنه ما في لك حل، خصوصا إن إذا عمرك تجاوز ال 30 سنة وإنك أنت ما بتنطبق عليك الإكسبرس إنتري أو هجرة الكفاءات، موضوع الدراسة هو الحل الأمثل ولكنه مكلف جدا. تقدر تقدم على الطلبات لحالك وتاخذ القبول وتحصل كل الأشياء اللي أنت بدك إياها بينك وبين الجامعة بشكل مباشر. معلومة تانية برضو للتصحيح، الدراسة في كندا مش ببلاش. الدراسة في كندا في المدارس قد تكون على الكنديين ببلاش، ولكن دراسة الجامعة مكلفة جدا على الكنديين. الدراسة للكنديين بتكلف نصف التكلفة اللي بدفعها الطالب اللي جاي الدولي اللي هو الانترناشونال ستودنت. فإذا أنا بدفع كطالب كندي $10,000 على الفصل، أنت بتدفع كطالب انترناشونال $20,000 على الفصل الواحد. طبعا المعضله الوحيده هي دائما بتكون عندك موضوع اللغه الانجليزيه، فاذا انت لغتك الانجليزيه مش منيحه عشان تحصل قبول في الجامعه عندك حل من الحلين، يا اما انك انت بتقدم على امتحان التوفل او الايلتس بالدوله اللي انت فيها وبتجيب السكور المطلوب منك عشان يجيك قبول الجامعة، او انت بتطلب منك انت بدك تيجي تدرس اللغة هون وبعد ما توصل للسكور المطلوب بتحول بتكمل دراستك الجامعية اللي هو بيعتبروه قبول مشروط. ولكن هذا برضه تكلفة اضافية وتكلفته اعلى عليك، فبدك تقريبا سنة لحد ما انك تتعلم اللغة وتاخذ الامتحانات وتحصل السكور المطلوب منك بالايلتس عشان تدخل وتبلش الحياة الجامعية تبعتك. فيك تتواصل معي على الايميل اللي مبين على الشاشة، وانا بقدر اجيب لك القبولات تبعت اللغة من عدة معاهد موجودة في مدينة تورونتو، في فانكوفر، في اي مكان. وبعد ما تبدأ الدراسة تبعتك اللغة وتخلص وتوصل للسكور المطلوب تبعك فيك تكمل الحياة الجامعية تبعتك وتدخل بالبرنامج اللي هو بيسموه باثوي للجامعات والكليات اللي هي معتمدة هون في كندا. هذا الموضوع كان بخصوص هجرة الطلاب. ايش في عندكم أسئلة واقتراحات اكتبوا لي اياها في صندوق التعليقات. في الحلقات القادمة راح اذكر لكم اشياء اخرى لها دخل في مواضيع الهجرة، معلومات عامة قد تفيدكم. وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب. وبشوفكم بالحلقة القادمة ان شاء الله في مواضيع اخرى عن الهجرة لكندا. الى اللقاء.